Bonjour la team, j'espère que vous allez bien. Avec vous le coach Kamal. نتمنى كاملين تكونوا بخير وبألف خير et aussi دوزوا une très bonne journée. Donc pour aujourd'hui inchallah بحول الله غنديروا واحد لا séance ديال stretching qui cible la souplesse et aussi نشوفوا les bienfaits ديال le stretching و aussi الوقت فوقاش ممكن اننا نديروه وبطريقة صحيحة. Très bien les gens, donc comme vous savez, le stretching ce sont des exercices qui permettent d'augmenter la souplesse générale du corps. Donc le stretching عبارة عن تمارين اللي كتحاول انها dégager le stress et aussi de renouveler les fibres musculaires. دونك بالنسبة للستريتشين ولا كما يصطلح عليه تمارين التمدد أو المرونة، فهي كذلك تعتبر من أنواع التمارين الأربعة اللي متواجدة عندنا في مجال الفيتنس. باغ اكزومبل كيف ما كنقولوا التمارين ديال القوة أو لا رونفورسمون ميسكولير، أو التمارين ديال التوازن لا موبيليتي، ولا التمارين ديال التحمل. دونك كذلك عندنا تمارين التمدد. بالنسبة لتمارين التمدد فهي كتعتبر من الوسائل التي كتخلينا أننا نحافظ على لياقة الجسم وعلى الصحة ديالو، وكذلك تجنب الشعور بالملل، وفي حد ذاتها كذلك كتساعدنا على رفع مستوى التحمل والقوة بالنسبة للتمارين الأخرى. بالنسبة لتمارين التمدد فهي تعتبر جزءا أساسي ومهم في النظام الرياضي الصحي. كيف ما كتعرفوا ان بزاف ديال الناس كيدخلوا اون فوا كيدخلوا لاصال كيمشيو نيشان كيبداو بالطابلو اللي عندهم، كان كيبدا بالتورسو ولا البيك ولا لي كويس ولا اول حاجه ما كيديرش لي زيتيرمون دافونس، يعني ما كيديرش حركات احمائيه، وعاوتاني في لافان د لا سيونس نهائيا ما كيديرش تمارين تمدد. فبهذا كنشوفوا ان عندنا بزاف ديال الرياضيين كيحصلوا على بزاف ديال الاصابات بليزيور يا اوسي au niveau de les courbatures التشنجات عضلية. فبالنسبة لتمارين التمدد فكيعتبر من أهم الأنظمة الرياضية، جزء كبير من الأنظمة الرياضية الصحية. وكنضيف بالنسبة للمزايا التمدد العضلي، كذلك كنلقاو أن التمدد العضلي كيساعدنا على الاسترخاء وتخفيف التوتر، وكذلك مساعدة الجسم على العودة إلى وضعه قبل التمرين. وهذا الشيء واقع ليا أنا، كيف ما ديجا أي حصة كنتريني لا البيك لا لي زيبول لا لي بغا لا لي كويس، اون فوا كندير في لافان د لا سيونس واحد 15 دقيقه ولا واحد 20 دقيقه ديال ستريتشين، كنحس براسي بحال اللي ما ترينيتش. يعني تمارين التمدد كتساعد الجسم على العوده الى وضعه قبل التمرين، وكذلك كيعطي العقل والجسم فرصه للتفكير والشعور بتاثير التمرين الرياضي. او ممكن اننا نقولوا كتكون واحد لا بتيت كومبينيزون اونتر لو سيستيم musculaire et le système nerveux، يعني كيكون عندنا واحد التوافق ما بين الجهاز العصبي وما بين الجهاز العقلي، وكذلك كيخلينا اننا نشعروا بالراحه بعد التمارين الشاقه. وكيف ما كتعرفوا ان التمارين الشاقه الاكثر هي كتكون عندنا في حصه الساقين او لي كويس اللي كنجيو نلعبوا الفخاد، هذيك الساعه كتكون عندنا حصه كيف ما كنقولوا ترو شارجي، وكتكون عندنا ان بو دير كتكون عندنا حصه زايده شي شويه على لي زوتر اورغان. يعني اون فوا كنسالي الحصه ديال كويس كندير التمارين ديال التمدد، كنحس ان تخفيف الالام العضلات والاوجاع بالنسبه لذاك العضله ديال الفخذين. أما بالنسبة للحركات فهناك عدة حركات كثيرة ومتنوعة، ولكن الأهم في ذلك هو الاسترخاء وتحت عملية التنفس. يعني toujours il faut bien inspirer par le nez, expirer par la bouche. دائما il faut assurer certain l'activation du système respiratoire. هذه ضروري ومهم. وبالنسبة تمارين التمدد ضروري خاصنا نتنفسوا شهيق وزفير ببطء شديد. أما بالنسبة للتمارين نحاول أننا نديرو ما بين 4 حتى 5 تمارين، وبالنسبة لكل تمرين تكون تقريبا فيه مدة الاستطالة من 10 حتى 30 ثانية. هكذا كنكون أن ديك لارتيكولاسيون ولا داك لو موسكل استفد مزيان من داك الموفمون.
اي فوالا لي شامبيون، نتمنى الحصة اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. دونك كون فو سافي او نيفو ستريتشين ليا بليزيور موفمون، ولكن انا غنخليكم مع واحد 4 ولا 5 ديال التمارين ممكن ان الانسان يجربهم في لافان د لا سيونس في لاصال ولا اوسي في الدار. دونك ممكن انك تجربهم فين ما كنتي اون بلانير، في لابلاج، في الغابة، فين ما كنتي. دونك ما تزابيوش، خليكم معنا اي ريست كونسونطري.
Et voilà les champions, c'est la fin de la séance. نتمنى تكون الحصة اليوم نالت الإرضاء والإعجاب ديالكم. دونك لي شامبيون ما تنساوش إلا عجبك الكونسيبت تخلي واحد البتيت ابوني بتيت لايك يوسي أي حاجة بغيتونا نهضروا عليها خليوها ليا في لي كومونتير. Je suis toujours à votre écoute, je suis toujours à votre disposition et vous n'oubliez pas les champions, restez toujours motivés, restez toujours positifs et on se verra في la prochaine vidéo. Salam alaikum.